لكم، جانا هذا ال démo géant ما يشعلش كامل، problème alimentation باينه. قال لك صرات une coupure تاع سونلغاز، كي ولا électricité ولا ما حبش يشعل، جات ما peut-être haute tension ولا. راكم تشوفوني برونشيت، ما كان والو. ان شاء الله ما نلقاوش l'oscillateur رايح، ثم دايرين خايف. نشوفوا ان شاء الله l'alimentation تاعو نخدموها ان شاء الله. ليت شفت GND ground، حطيتو في ال point تاعو ودرت في ال courant continu، وانا عارفو ground. درت هكذا باش ناسيري بلي مانيش غلط. voilà، sorry، نعاود نولي courant continu، branché. ملي برونشيت فيريفيكش ما كاين، هاي instable، شفتوها؟ تسمى problème primaire تهنينا منه. la partie primaire تعود مليحه، يعني قادر يعود problème primaire هذه صح، بصح واش la majorité عندي problème في ال partie secondaire اللي جاكم تشوفوا فيها منفخه غونفليه. تسمى لقيت السبه برك كي راح électricité جا طفا بزاف، tellement كي برد كي حب يعاود يشعل ولا électricité على ساعة ولا ساعتين، c'est que ما قدر جور هذه بردات la valeur تاعها، c'est que ما قدرش يديماري، على بها ال problème فيها. سما لو كان بقى en stand-by، خاطش موالفين حنا كي نتفرجو نخليو اللومبا حمراء ونطفيو، تسمى تعاود تشعل toujours كيما يقولك alimentée، genre كاين électricité. par contre كي راح électricité بان ال défaut، genre هو كان défaut كان فيه déjà. واش السبه اللي بينتها؟ كي راح électricité تاع سونلغاز نتما اللي بان défaut. راكم تشوفوا instable، هنايا normalement قدها 5 فولت، هذيك déjà هي تاع stand-by. voilà، نزيدو نشوفو 24، راكم تشوفو تاني instable. خلاص، ان شاء الله نحيو نيطوايوها كامل هذه بال pinceau باك نحب انا نيطواي كيما نقولوا les cartes électroniques، ماشي ملاح على جال la dissipation chaleur. كل ما تنيطوايا les composants يرتاح والسخانه تاعو dissipa خير من هكذا كي تعود الخمجه والغبره يسخن ويولي يبزت. هذه هي. donc ان شاء الله نعاودو نحيو نيطوايو ونعاودو نقلبوه ان شاء الله ونخدموه ان شاء الله وتشوفوا كيفاه. ما نحينا هذه لقيناها باينة بلا ما نتيستيوها، باينة بلي راهي هاكم تشوفوا gonflée. نعاودو له وحده جديدة هاهي ان شاء الله ونشوفو ان شاء الله. كيما عاودنا نقصولو هادو les pieds تاعو، شوفو ها نقصولو، هاي خدمة تاني نظيفة ماهيش مجروحة مليحة. انا بعد ما عاودناها condensateur او ديمارانا هاو شعل، c'est que كيما راني طوايتلو تاني الحالة هنايا، نحيتلو كاع السخان هذيك الخماج كاع ال composant، كي نقولك السخانة تاعو dissipa تروح، ما تبقاش تما مستاغنية تما مع الغبرة، جو تم هكذا يوزدو le composant. كي تنيطوايه composant كيما نقولو حنايا il peut respirer، جو يتنفس كيما نقولو حنايا. هذه هي، ونقول لكم سلام. surtout هذا ال refroidisseur تاني طويتو مليح ال CPU تاعو، c'est que الغبرة ماشي مليحة كامل في les équipements في les cartes électroniques. هذه هي، ونقول لكم سلام à la prochaine ان شاء الله.